Yep. جماعة، اي واحد منكم جاي commentaire جديد على الحكايه، على ال tâche اللي يخدم فيها هو، معناها على ال carte اللي يخدم فيها هو، باش يطلع له حكاية كيما هكا، OK؟ بعث لك حتى حد ولا بعث لك ال carte مش نتاعك؟ Ça va، جاتك؟ بالطبيعة تكليك عليها مرة واحدة اللي disappear notification معناها. جماعة، أنت وصلة هذه؟ C'est bon؟ باهي. Notification على الاقل الحكاية اللي تعملهم هنا نشوفوهم مع بعضنا، معناها تبع 10 10 commentaires باش يطلعوا 10 notifications. لا حكينا، انت كي تكتب حكاية في ال tâche ماهيش نتاعك، notification تجي للشخص اللي سنين ال tâche، OK؟ Exemple، انا الخدمة ماهيش نتاعي، تاعك انت، حاب نكومونيكي معاك، نكتب commentaire، شكون باش يجي notification ليك انت. اما كي نعمل نكتب commentaire في حاجة نخدم فيها انا، مش باش يجيني معناها. Voilà، معناها first card الناس الكل قلت اللي هي assignée للسيد اللي بجنبك، OK؟ خاطر ما فما حتى حد يكتب commentaire اللي هو اذا ما حبش يتذكر. فما عباد تعمل جامعة التصوير نتاعهم باهي، ما يهمش. باهي، لحد اللحظة هذيا باهي. The first card معناها the first story or tâche، juste واحد منا جا صاحبه قال له اسمعني، انا باش نعمل site، انا نحب نعمل Facebook account، ياك انا كاين Facebook account، Twitter account معناها لل site نتاعي معناها، OK؟ نحب نعمل LinkedIn account لل site نتاعي بالعربي، نحب نعمل ما نعرفش انا YouTube channel، OK؟ قال له صاحبه OK. انا باش يقول له الحكاية هذيك لازم يكتب له حكاية معناها، باش يكتب له حكاية ما يحبش يكتبها برشا texte معناها، يحب يتفولو معناها his progress. الناس الكل باش تمشي لحاجة اسمها checklist اللي هي هذا باش نسميها SMC، مش خاطر SMC معناها. ما تعرف ولا checklist ولا باش تكتبها هي تبدو liste تبع كل حاجة. C'est déjà باش تشوفوها باش تعرفوا معناها checklist. باش نسميها social media، OK؟ باش نزيد اول social media، OK، Twitter، juste نخدم في التابلو نتاع، OK. Si vous avez des questions, vous demandez à Karim. Comme ça, on se sympa. Voilà. فما عباد تحب تسأل، ما تحشر معناها. باش تنفع ولا. باهي، تويتر ما نعرفش نختاروا اللي تحبوا عليه، معناها juste c'est un exemple، باش نختار هذوما par défaut. OK. LinkedIn. OK. كي تسكر ال card، OK؟ تلقى حاجة جديدة. فما commentaire، فما checklist déjà و zéro على trois، معناها ما عملت فيها حتى شيء، OK؟ سيد اللي عطيته انت ال tâche، طبيعة ما كتبنا حتى description، خاطر description انا قلتها توا معناها، بس تكتب له معناها create free account، social media account، OK؟ تحطهم له ثلاثة، يكمل واحد منهم يقعد يكتب لك اني كملت واحد منهم، مش يتشيكي واحد منهم، يتشيكي واحد منهم c'est déjà يعطيك pourcentage نتاع ال progrès نتاع، voilà، تاع الخدمة. يقعد يكتب commentaire كبير برشا، يقعد يكتب يكسر في راسه، juste كليكي على الحكاية معناها. باهي. شكون عمل هذايا وتشيكا واحدة منهم هكا، معناها عنده 1 sur 3 هكا معناها. OK كل باهي. Juste توا باش تشيكيهم الثلاثة، شوف شنو باش تتبدل معناها. Voilà، صحيح، it's done. معناها simple على الاخر اني نعطي tâche لعبد، simple على الاخر اني نعمل review على ال tâche واني نعمل suivi على ال tâche، following عليها معناها. ما حطش برشا حكايات. باهي، ما نشوفوا الحكايات هذوما من بعديك كيفاش نردوهم اوتوماتيك على الاخر. نشوفوا ما لازم نجرب اكثر من هكا. الناس الكل تراجع l'état نتاع الواحد 33% هكا هو، خاطر juste ماهيش كاملة معناها. ما نحبش green for the moment، من بعديك نحكيو عليها. Done. Done. باهي. في أي tâche في أي projet نسحقوا attachment معناها document، تصاور، links، même مرات liste نتاع mail معناها كيف كيما هكايا. شوفوا تو كيف نتاشيو حكايات. باش نبداو تختار أي تصوير على ال desktop نتاعك، على ال PC نتاعك، تخشيها ال carte لهنا. OK؟ Clique هنا attachment كمبيوتر، نختار اي حكاية معناها الماكينة نتاعي. OK مش اي حكاية لازم الكمبيوتر، لازم الكمبيوتر اي تصويره ما يهمش معناها. عليك صور جدة؟ فما SMC. انت كان اني وان. OK شنو هذه؟ OK Si vous avez des questions, posez-les à Karim. تحشموش. Voilà. هذه تكليك على الكارت كالعادة، بعد تمشي هنا. تبعوا شوية يا جماعة. هوني من بعد attachment. OK هذا pièce jointe. OK اللي عنده مشكلة مع l'anglais c'est déjà مش باينة جملة معناها ولا انا مش نبدل حتى شيء خاطر ما عنديش كوموند. ايه شو كامل عمل الحكاية هذه؟ OK كلكم ولا؟ كل؟ جماعة c'est bon c'est bon باهي. مرات it's so cool معناها to have some kind of photo in the card itself معناها ال visibilité، ومرات لا. لازم احنا جبنا التصوير نحب نخليها في ال card، ما نحبش تفيشها كيما هكايا معناها تبقى في وسط ال card معناها في وسط ال tâche، اما ماهيش visible. Juste تعاود تكليكي لهنا فما ريموف كفر فرونسي كيفاش voilà تعمل ريموف كفر تبقى l'image غاديك attachée، اما ما voilà مش affichée. باهي طب نحكي على attachment الكل باش نجم نتاشي معناها presque كل شيء، vidéo، links، documents من Google Drive تشوف فيهم هنا الكل، Dropbox، Box بيلو، OneDrive، OneDrive produit Microsoft، كل شيء. احنا تو نتاشيو حاجة اخرى à part التصويره هذيك معناها نتاشيو lien كهوا معناها lien تاع ال site نتاع ال SMC. Let's go. Done. مثلا كي تزيد checklist ما تكوشيهمش ثلاثة، باش مثلا تكوشي زوز برك. بعديك تصير modification معناها في ال niveau تاع شو نسميها، l'étiquette. ما فهمتكش، شنو السؤال؟ معناها مثلا انا في الاول حطيتها in progress وتشيكيتهم ثلاثة، normalement معناها تجيني done، تبدل معناها. اش نقول لك انا شنو بس؟ انه checklist هي partie صغيرة في وسط ال card بيدها، معناها في وسط ال card بيدها، معناها نجم يكون عندك 5 checklists هذيك. اللي باش تعرف انه ال checklists هذوما كلهم done تلقاهم كلهم green. اما باش تعرف انه ال card كلها done في ال label اللي حكينا عليها قبيليك done و progress، ما يعنيش خدمت في وسطها، معناها يعني انا شنو بدلت ال statut نتاعها. Exemple عندي 5 checklists وعندي حكاية صغيرة مثلا send mail to كريم par exemple، فهمت؟ انا كملت هذوكم الكل، ما بعثتش، عندي اربعة green par exemple، ما بعثتش كريم ال mail، معناها باش تبقى ديما progress. يعني انا تهم ال status نتاع ال tâche هي هذيا، هي ال partie هذه. انا عندي عبارة عندي besoin كبير okay وتحت des besoins. صحيح، اما اللي يحدد ال statut نتاع ال tâche بيدها هي هذه، واضح؟ نشوفهم بعديك قداش مهمة الحكاية هذيك. كملنا يا جماعة؟ باهي، طلع عندنا connexion حمو مع الاخر، مش نمشي الحكاية باش تطلع فيديو، تطلع حكاية واحدة اخرين، والا باش تشري حكاية من Google Drive. مرات واحد يشري document من Google Drive حكاية مزيانه على الاخر، خاطر كي يبدل في ال document هذاك في Google Drive باش يتبدل مرة اخرى. معناها كي تبعت document statique par exemple draft ما نعرفش نوفر وكل شيء، ما يتبدلش اذا انت حبيت تبدله، ما تعاود تبعثه مرة اخرى. Okay، هذيك علاش تشري عباد حكاية في ال cloud، معناها في Google Drive ولا في Dropbox. باهي، شفنا هذيك. باهي، توا باش نحكيو شوية، باش نعاودو نحكيو شوية عن notification. قبيليك حكينا عن notification، tâche عندي انا يجي واحد يعمل commentaire ولا يحب يزيد حكاية، entre parenthèses يعمل commentaire، يزيد checklist، يزيد story واحدة اخرى، tâche واحدة اخرى، يموديفي ال tâche بيدها وهي assignée لي انا، تجيني notification. واضح؟ السيد هذا اللي هو هذا نعم، برغم هذا مش خدمتي، معناها نموديفي اي حاجة هنا يجي notification. واضح؟ به. S'il vous plaît, si vous avez des questions, أسرة كريم. توشوش. معناها وقت اللي انت تافكتي لي مثلا tâche وانا نعمل فيها ولا انت تعمل فيها modification، اي modification باش تصير لي. Voilà، tant اللي الحكاية assignée ليك انت، ليك انت، كي نعمل انا modification، اي modification في ال tâche، نبدل commentaire، نزيد حكاية، نفصل حكاية، نحي cover، نعمل، تجيك notification. طبعا نشوفوا كيفاش الحكاية ماشي نتاعي، اما نجم نتبعها، معناها نجم juste الحكاية ماشي نتاعي مش نخدمها انا، اما نجم نعمل follow، معناها if you are the boss، معناها عندك حكاية ماكش تخدمها انت، voilà scrum master. باهي، هذه تشوفوها توا. باهي، فما حكاية كريم يحب على الاخر وانا نكرهها على الاخر، خاصة نهار الاثنين الصباح، l'email نفد نلقى 220 mail، معناها نكرههم على الاخر على الاخر. نحب notification تجيني كيما notification تاع تويتر ولا واحد على تليفوني كهوا، معناها وهذا تشوفون بعضنا. اذا بعد باش نستاليو Trello الكل على تليفوناتنا باش نعملوا برشا جو، باش يطلع لنا، عرفت، نعمل notification باش يطلع لك على تليفونك، معناها تحس الحكاية مزيان على الاخر، ما تحسش روحك تخدم. معناها اول حاجة باش نعملوها باش نشيل notification صغيرة، هذه ال bouton الناقوز صغير وين. بعد فما حاجة اسمها change notification email frequency، ما نعرفش ما هي دي. Voilà، تكليك عليها هنا باش يسألك، voilà، نبعث mail ما نبعثش mail، حكيت كيما هكا. Donc تحب تعدي نهار لاباس وكل شيء، never معناها don't send me email. معناها تنجم تجيري projet كامل من غير ما يجيك حتى mail، من غير ما يجيك حتى mail معناها. Donc بعد نشوفوا كيفاش اذا واحد كيما كريم مصر ما يحبش يتعلم Trello par exemple، اما يحب يخدم معانا على Trello، معناها يحب يبعث لنا mail. Important communication اللي هي راهو تخدم messagerie، gestion projet، emailing. OK، تحكي عليهم. Tu peux pas tout mettre في Trello. Surtout l'initiation تاع projet. مش كلام. اي voilà، l'initiation باهي. افتراضا كريم كبش حاب يحكي معنا بال mail، OK، old school. نشوفوا من بعد كيفاش كريم نجم يبعث mail مش لينا احنا، يبعث mail ال card، يبعث mail للل liste جمله، معناها يبعث mail لل board لهنا، OK، يبعث mail يطلع لنا هنايا باش يجينا لي احنا. باين؟ معناها l'API يكبر، بعد يولي يبعث من mail mail، يولي يبعث يعمل كانه l'API. Voilà، هذا باش يولي human being، معناها عنده adresse mail وعنده box وعنده PC، تحل يبعث لك mail هو. نشوفهم بعد الحكاية هذيك اذا خلطنا، معناها تخيل. OK، حاول نجم باش نحطوا حكاية كيما هكا باش تحسوا ان الحكاية مزيانه برشا. باهي، grosso modo تو نحكيو notification، نحينا est-ce que notification تاع ال mail زيد خاطر تو مشيت برشا ميلوات معناها. باهي، قبيلة شفنا notion basique نتاع ال notification، يبعث لك commentaire يطلع لي notification، ثم يطلع لك الفاليكا اللي يطلع لك هنا، OK، يسموهم mail notification، معناها كيما l'invitation تطلع لك هنا، اما كي يعمل حكاية في card معناها في tâche تطلع لك هنا notification، زيد تطلع لك غاديكا زوز. باهي، جميل جدا. باهي، نحكيو تو على les bosses. انا افكتيت للسيد هذايا tâche اللي هو هذا first card، OK، انا نحب نتبعه، معناها كان ثبته قبيليك شفت الفازة هذه. Voilà. It's not my responsibility، okay؟ ماهيش خدمتي. اما نجم نتبع فيه، نتبع في ال programme نتاع الخدمة نتاعو هو، معناها. تصير يحكي غاديك تجيني notification. واضح؟ به كيف نعمل الحكاية هذه ولا كيف نحيوها معناها؟ طيب، تبدا في الاكشن، معناها فما watch اللي هي هذه. خدوها ولا tâche ماهيش نتاعك، نجم يواتشت بالقليل. كملنا، جربوا نحيو هذا. كي نحي هذا ما عادش يجيني حتى notification برغم انك كريت ال tâche معناها، OK، يتنحى symbole هذاك من هنا، OK. اما هذوما زوز خاطر انا نخدم فيهم باش يبقاو هكا، برغم ال signe هذه ما تعنيش اني قاعد watch or I'm following the task. مقلين؟ باهي، حكينا عن notification، من بعد تو نجرب باش معناها notification avancée اكثر من هكايا، معناها من غير mail بالطبيعة. باهي، باهي، هاو نكون منظم على الاخر. باهي، Trello حاجة نحبها فيها على الاخر انه ما يسحقش برشا حكايات باش تموفي tâche من بلاصة لبلاصه ولا من liste ل liste، معناها drag and drop، OK. الاغلبية نتاع توا بدلوا ولا كيما Trello معناها drag and drop، الاغلبية لازم تمشي liste معينة و tâche معينة وواحد تبدل. معناها الناس كل تهز ال third card هكا تحطها في liste. باهي، فما méthode نشوفوها في الاخر كان خلطت الوقت. معناها هنا هذا outil نتاع management، معناها ماهوش méthode نتاع management. معناها كان خلطنا باش نوريكم méthode تستعملوا فيها توا برشا عباد يحكيو عليها، معناها l'agilité، agile، واضح؟ To do list، in progress، done. تو نشوف العباد juste يحط liste نتاع ال tâches لهنا، اللي يكملها ولا اللي باش يبدا يخدم فيها يحطها in progress، تكمل يحطها done. معناها It's obvious and simple but it's not like that. معناها méthode main méthode نتاع management نتاع projet في العالم، معناها اقوى، معناها خاصة في ال développement informatique. مش بالطريقة هذيك ومش بال Trello ديالنا، les outils اخرين. باهي، شوف حكاية واحدة اخرى. هذه حكاية مزيانه على الاخر على الاخر، OK. نجم نموفي هكا، اما علاش كي تقول لي نجم نموفي هكا، علاش فما اكسيون اسمها move هنا؟ Exactement، باش لازم من board ل board اخر، باش لازم ال projet واحد اخر معناها. هذه ال méthode الوحيدة معناها. كيما انا عندي هذوما الكل، OK، حاب ننقل ال tâche هذيك معناها وال card هذيك ال projet واحد اخر جملة مش موجود لهنا. شو ريت معناها projet واحد اخر؟ projet باش نخدموا عليهم بعضيك معناها نسكروا مع بعض. اللي هو هذا. توا juste توا template هكا، OK. ما هذا projet اللي راح نخدموا عليه ال période هذايا، OK. هذا باش نقل juste card من غاديكا لهنا، نجم تنقلها بال drag and drop، تنقلها بال action move، OK. كيفاه؟ هذيك معناها عبارة معناها مش اوتوماتيك تهزها. اي نجم تلقاها من ما تنجم تلقاها techniquement، نجم تعملها خاطر كنت في browser. اثنين ال feature هذيك تمشي كان بال à travers la fonctionnalité basique نتاع ال move معناها. باهي تو الناس الكل تعلمنا كيف نصنعوا board، OK؟ نصنعوا واحدة جديدة simple board تو juste باش نقلوا des cartes، باش نقلوا des listes معناها، باش نجربوا هكا معناها. فما برشا طرق باش تصنع واحد، juste تنجم تكليكي لهنا new board، سميها simple board 2. نكمل. كملت؟ باهي. كيفاش؟ عاود لي ما سمعتكش. ما يهمش privé، المهم دي نحكيو عليهم définition تاع public privé و team، نحكيو عليهم بعديك معناها. اي فما عباد صراحة simple board على ال dashboard نتاع ال SMC معناها، OK، juste خاطر هما admin، خاطر انا حاطهم admin على ال dashboard تاع Trello. ما يهمش. باهي. لا كلمة projet في وسط projet معناها حكاية واحدة أخرى معناها. projet جنب projet آخرين، كلمة في وسط projet ما يجيش معناها. تو نحكيو عليها في وسط معناها الحياة العادية human being language معناها. كلمة projet و projet، projet مع projet ولا تكمل هذايا وتكمل هذايا معناها. في وسط projet مش نجيك برشا. باهي. عندك الحق كان في يجيك tableau board تو نحكي 6 ولا 8، تخيل نسيت 6 ولا 8 معناها. بعد تولي بالفلوس. Exactement. ومش هذاك هو بالفلوس، من بعد شوف شنو هي الحكاية بالفلوس معناها. خاطر في العادة ما تنجمش في période كبيرة تماناجي اكثر من 6 projets en même temps، كي تكملهم الكل تشوف تفسخهم. Voilà ترجع voilà. مش تفسخوا، juste تحطوا في ال archive معناها. Voilà. يبقى لك ما لازم تشوفه معناها. OK. باهي. شكون كمل board 2؟ باهي. الناس الكل نحاولوا، شفت ال second card هذيك نحاولوا نوفيوها لل board 2. OK؟ نحاولوا نقلوها لل dashboard 2 اللي هي هذا. Second card نقلوها لل dashboard 2 لل board 2 معناها. Exactement صحيح. ما تنجموش. خاطر قبل ما تنقل حتى شيء لازم تحضر liste معناها حتى فارغة معناها. نرجعوا لل dashboard نتاعنا اللي هي الثانية هذيك، نجي نكري liste معناها. قد ايه اللون نتاعها liste هذه؟ شكون قال ثلاثة؟ واحد. واحد وجاي واحد اخر. تنجم تجي كيما تحب. اي اما نحكيو احنا على ال logique كهو، معناها ما نسميش ثلاثه، خاطر عندك زوز في ال board الاخر. ال projet الاخر indépendant جمله معناها. الباقي مش نفس ال package. Voilà, liste 1. باش تبقى liste 1 مش 3. OK, add list.